ازيكم حبايبي؟ ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد، يوم سعيد. مع الروتين هنعمل بقى روتين جديد النهارده، هننضف فيه الليفينج. هنضف الليفينج بعد عاصفة ترابية رملية محملة بكل حاجة، بالتراب والرمل الناعم وكل حاجة. فهنمسك الريسبشن كده اللي احنا لسه عاملينه بعمق من كام يوم، ما كملناش، ما لحقناش نفرح، والعاصفة الترابية جت ايه، هدت كل اللي احنا عملناه. بس الحمد لله، ما علينا، ربنا يدينا الصحة ان شاء الله. ونعمل النهاردة بقى، هنعمل الليفينج. هو اكتر حاجة متأثرة بالعاصفة دي، يعني عندي الاوض جوه ما فيهاش تراب، ولا الانتريه. الحاجتين اللي اتبهدلوا قوي قوي المطبخ، لان فيه بلكونة، فهتلاقوا الارض كده بتاعت المطبخ بقت رمل، متغطيه بالرمل كده. والليفنج هنا عشان في شباك كبير، على طول على الكنب يدخل تراب بقى على الترابيزه وعلى الكنب، والترابيزه كمان ازاز، فهتلاقوا ايه، تراب كتير قوي. فالنهارده بقى هنمسك الليفنج نعمله كده مره واحده. طبعا كده وانا قاعده بعمل الليفنج كده، رايحه جايه عماله انفض في الليفنج، بس دماغي مشغوله احنا ممكن نتغدى ايه النهارده. فمش عارفه بصراحه، قعدت محتاره محتاره محتاره، والاخر ريسو قال لي: ماما احنا من قبل رمضان ما اكلناش كشري، فانت يا ماما اعملي لنا كشري. فانا طبعا بعد ما هخلص الليفنج والسفره كده سريعا، هما مش سريعا ولا حاجه، هما سريعا في الفيديو بس هما اخدوا وقت في الطبيعي، يعني لان انا شلت مخدات الركنه كلها زي ما انتم شايفين كده، شلت كنبه كنبه وانفض واحطها وارجع المخدات تاني كده. بنفض بقى كنبه كنبه، دول بقى تحت تحت الشباك على طول، فبيجي الرمل الناعم ده بيجي عليهم على طول، فهتلاقوني يوميا بنفضهم. وبالذات بقى النهارده، لان كان في امبارح عاصفه ترابيه بقول لكم محمله بكل حاجه، فما قدرتش اصبر، قلت حتى لو حصل عاصفه ترابيه تاني او اي حاجه، او هوا شديد بتراب، لازم برضو هعمله، يعني مش هنقدر نستنى عشان ايه ما نتنفسي الرمل ده واحنا قاعدين. فباخد كده كل كنبه انفضها واظبطها وادخل على اللي بعدها على طول. هو تراب مش كتير الحقيقه، بس فيه تراب، وهتشوفوه هتلاحظوه في الفيديو دلوقتي. وبعد كده بقى هندخل المطبخ، اشوف بقى هقدر اعمل لريسو الكشري اللي هو طالبه ولا لا. هنا الشمس كانت قوية جدا لدرجة ان هي عكسة في التصوير، معلش بقى لو الشمس مضايقة حد في التصوير، بس والله حاولت اظبط على قد ما اقدر، لان هي داخلة مباشرة على الليفينج على طول. بصوا بقى التراب، عايزة اقول لكم كل ده معمول قبل العيد بيوم، ومعمول نفس الحكاية، يعني شلت برضو المخدات من على الركنة ونفضتها وشلتها خالص، حركتها من مكانها ومسحت تحتها. النهاردة بقى مش هحركها، انا اصلا عاملة الركنة بتاعتي برجلين عشان اقدر امسح واكنس وهي واقفة مكانها، ما اضطرش ان انا اقعد احركها. انا بقى هنخلص الكنب، وشكلي ان شاء الله كده ان شاء الله هقدر اعمل الكشري الريسو، لانه انا بعمل الكشري بس ما بحطش فيه رز، ولا الرز والشعريه، يعني بعمله عباره عن مكرونه وعدس بجبه والبصل اللي هو بيتحمر وشطه ودقه، ومكرونه وشطه ودقه والصلصه اللي هي بتاعه الكشري. الحاجه الوحيده اللي ما بحطهاش في الكشري هي الرز، يعني انا عندي ولادي ما بياكلوهوش قوي في الكشري وبيحبوا يكتروا المكرونه اكتر، فانا بقيت بقى ايه، مره يعني قبل كده عملته ان هو ما احطلوش رز، فلقيتهم اكلوها عادي وحبوها كمان، فبقيت كل ما يقولوا لي كشري اروح عاملاها واختصر خطوه الرز بالشعريه دي، بقيت اختصرها. واكتشفت بعد كده ان في مكرونه بتتباع في وسط البلد، هي بتتعمل بنفس الطريقه كده، بتبقى زي الكشري بالظبط، بس ما بيتحطلهاش اللي هي الرز، بتبقى مكرونه بس. فقلت الحمد لله دينا، يعني عملنا اكله ما كناش عارفينها وطلعت موجوده الحمد لله. هنا بقى بصوا كده، انا خلصت الكنب كله بتاع الركنه وحطيت المخدات وظبطتها خلاص كده تمام. هنشيل بقى السجاده، وانا بحب اكنس الارض بالمكنسه، مش بحب اكنس بالمقشه دي خالص. وهسيب الترابيزه، بصوا الازاز عليها تراب قد ايه،
على فكرة ده من يوم واحد بس، يعني اللي هو اليوم اللي جه فيه الهوا امبارح اللي هو بتاع العاصفة دي وبس. بصوا عمل ايه في الترابيزة والركنة. فانا بقى هشيل السجادة الاول واظبطها كده وانفضها، وبعدين اخر حاجة هلمع الازاز والمع الايه السفرة. هنا بقى كنت بقول ايه، كنت بتكلم على الكشري، فكنت بقول لكم ان انا بشيل الرز واحط بقى ايه مكرونة بس، وبتطلع برضه بيطلع جميل قوي جوي بيطلع حلو قوي وتحفة. هنا بقى شلت السجادة اهي، انا ما بنفضهاش قوي عشان مش عايزة تراب يملى الجو، وكمان هي طبعا لسه يعني قشر الفول مش لاقيه له حل، لسه مش لاقيه القشر الفول حل. اعمل ايه في قشر الفول بتاع الفول السوداني؟ طبعا مهما كنا حريصين لازم قشر الفول السوداني ده بيغرق ويلزق في السجادة. جبت بقى المكنسة، انا بحب اكنس بالمكنسة مش بالمقشة، بحس ان المقشة بتسيب تراب مهما لميت بيها ومهما عملت بتسيب تراب، انما المكنسة بتشفط كل حاجة واقعة في الارض، شعر ريش خيوط كله لما بيكون على السيراميك كده بتشفط كل حاجة. بصوا كده بقى بيبقى سهل عليا ان انا اجيب اللي تحت الكنب كده، عشان الكنب بتاعي برجلين اهو، بكنسه بيطلع معايا كل اي حاجة تحت كده بتطلع، وبشفطها بالمكنسة. واللي مش بيشفط بالمكنسة ورقة منديل اي حاجة برميها انا بايدي في الباسكت. اخلص بقى كنس كده واجيب المية اللي هنمسح بيها على طول. انا بحط الكاتل يسخن عشان بمسح السيراميك بمية سخنة، وبحط اي معطر عندي بقى، او لو ما عنديش معطر بحط اي سائل، شوية شاور، شوية سائل من اللي هو مسحوق المواعين، اي حاجة احطها في المية عشان بس السيراميك ما يعملش الريحة الوحشة اللي هو بيعملها دي. اهو كده هخلص بقى اهوت، واجيب بقى المية دي، المية السخنة اهي، وهجيب اي معطر. انا جبت فريد اهو، وبحط غطا بس، يعني انا ماليه نص الجردل ده بحط عليه الغطا ده وامسح بيه، بيخلي ريحه الارض تحفه، ما يعملش بقى ريحه زفاره خالص. وبصوا برضو بميل اهوت، واجيب تحت الكنب بالشرشوبه. عايزه بقى في الخطه الالفينيه الجايه اجيب اللي هي الموب اللي هي بتدخل كده وتجيب الزوايا اللي هي غالية دي، ان شاء الله الخطة الالفية الجاية، مش الخمسية او الخمسينية، لا الالفية ان شاء الله. بصوا انا عندي السيراميك كان نضيف، بس انا برضو قلت امشي عليه مكان بقى منفضت عليه السجادة وكده، برضو نمشي عليه. هنا بقى خلصت اهو كل حاجة، لسه بس الترابيزة والسفرة بس مستنية اما الارض تنشف ونفرش السجادة هعملها على طول. هنا بقى خلاص اهو فرشت السجادة. الحاجات اللي انا بلمها بايدي دي الخيوط دي بتبقى لازقة في السجادة، حتى لو كنستها بالمكنسة الخيوط ما بتتشفتش في المكنسة، فبضطر ان انا المها بايدي كده. جبت بقى فوطة مبلولة عشان التراب دوت مش هيتمسح غير بفوطة مبلولة لازم، لانه هيطير هنا وهنا ويرجع لك على اي حاجة نفضتيها ونضفتيها. فجبت هنا بقى فوطة مبلولة ومسحتها اهي، بصوا لمعت ازاي. ندخل بقى على السفرة، مسحتها هي كمان وفرشت مسحتها مش فاكرة، لا هي كانت عليها المفرش وكانت نظيفة، انا مسحت بس رجليها من تحت، شايفين الرجلين اللي واقفة عليها خشبة الترابيزة دي، انا مسحتها ولمعتها بالفوطة المبلولة. وطبقت، بصوا المفرش ده بيبقى طويل قوي على الترابيزة، بينشنكل اي حد يجي يقعد، وبيبقى قاعد هو على الكراسي قبلنا، فانا بقى رحت مطبقاه، بصوا نصين اهو، وحطيته متطبق وحطيت ده كمان فوقيه. المفرش اللي هو اللي هتقولي لي حاطه مفرشين على السفره ليه، اقولك ان المفرش اللي فوق الاخضر ده بيتزحلق، اي حد ماشي يساند عليه او يعمل بحس ان هو بيتزحلق وبيقعد يتحرك من مكانه، لكن لما بفرش المفرش اللي تحتيه ده بيثبت بقى مكانه وما بيتحركش تاني، غير لما حد بقى يروح يشيله. واحنا طبعا بنشيله لما نيجي ناكل، يعني اللي فوق ده بنشيله لما نيجي ناكل، وبفرش مفرش كده مخصصاه للاكل، اي حد بياكل بيجيب المفرش بتاع الاكل ويقعد ايه ياكل.
هنا بقى دي اللي هي الشيالة بتاعه البونبوني، هي فضيت بس انا مش راضيه احط لهم تاني، قلت كفايه حلويات كده نريح شويه وبعدين يبقى نرجع ناكل ايه حلويات تاني، لان احنا الفتره اللي فاتت دي من اخر اسبوع كده في رمضان واحنا حلويات كحك بسكوت بيتفور معمول. انا عملت لهم ما شاء الله حاجات كتير، وجبت لهم بقى الفول السوداني والبونبوني وكل حاجه خاصه بالعيد وسفره العيد، فاكلنا حلويات كتير قوي الفتره اللي فاتت، فقلت بقى جسمهم يريح كده شويه ونرجع ايه يبقى ارجع احط لهم حلويات تاني. بص بقى كده نضفت اهو، اجيب المعطر ارشه بص الازاز لمع ازاي بقى كده. السفرة خلاص والانتريه هناك هو متظبط اصلا معمول، مش محتاج ان انا اعمله النهارده، هعمله بقى في يوم تاني لوحده عشان الحق بقى اعمل الكشري لما يجوا اخواته من الدرس. احنا لسه ما شلناش زينة رمضان، هما محتفظين بيها عايزينها متعلقة، فلسه بقى على بال ما اخواته يجوا من الدرس كنا احنا عملنا الاكل. مين بقى كان وحش الكشري زينا، ولا انتوا اول ما خلص رمضان رحتوا عملتوا كشري على طول؟ قولولي كده. وعايزاكم برضو تقولولي على معطر حلو اجيبه. انا بجيب فريدة دوت، بس هو يعني مفعوله بيخلص بسرعة قوي، يعني من اول رشة بصوا انا عمالة ارش على المخدات عشان حتى يثبت، وارش في الجو بيقعد يدوب هو 10